يا عيني يا عيني، خلص امورنا طيبة خلص. ها هاي السميد، يا سلام سلم. يعني طالعين لنا كفوف لك كمان مشان الدعك العجين. هلا لسه لسه ما ما حميت السماحة، بس تصير شقرة، بتصير الخبزة شقرة. هلا بتشقر، هلا بتاخذ لون فورا. فورا رح تاخذ لون. يا سلام سلم. شو زايد عنا اكل ميمي بالبراد غير الملوخية؟ شاكريه زايد، هي السلطة جاهزة، السمبوسه. والله شاكريه عنا منيح ما شاء الله. شاكريه وفي عنا لقمة ملوخية. هي لقمة، هي شاكريه. ايه شاكريه منيحة، اذا عملنا رز ناكل جنب الشاكريه، وفي عنا شوية ملوخية. يا سلام عليكي. انا بتعرفي شو جعبالي؟ شو يعني؟ جعبالي معكرونه باللحمه والماجي. نعم. هي معكرونه ماجي بس مع اللحم، وقدامها لبن متوم. انا بحس حاجتها السمنة. شو حاجتها؟ انا بلشت تطلع فقاعات، شايف؟ وانا برايي حاجتها لانه حميت هيك. خلص طفي. لحظة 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 لحظة، خلص ركت ركت. طفيت انا. شو نزعت عيار المعمول هلا هيك انا؟ ايوه، اوعك تتهميني بشيء هلا، انا ما دخلني. انا ما راح اقرب على هاي المعمول بالمرة. بدنا نشوف طريقه نور الخنفشاريه. يا سلام عليك يا نور، يلا اعطينا السمن. وهي الصفرة هون عم تتجهز وتترتب يا عيني. انا برايي هيك حاجة. يلا هاتيهم يلا. الرحيم. لبي. بسم الله بسم الله بسم الله. ايه خدي يمين شمال فوق لتحت. ما شاء الله عن جد ليكو حبة السمين بلشت. هلا رح نحركهم بالمعلقة لانه سخنة. اقسم بالله حسيت حالي بمحل حلويات هلا. بغب بغب هذا. ايه ايه كله رح يغب هلا. هلا نحن شو رح نعمل؟ نحركه اول شيء بايدنا لانه سخن، وبس يبرد شوي بدنا نعجن. نفركه بايدينا، فرك فرك. هذا مو عجن حبي، هذا ما بينعجن هلا بهي المرحلة. هي المرحلة بنفرك فرك. شوف بصير على عدة مراحل هذا. يعني العجينة هي بدها عدة مراحل. ايه يعني هلا انا ححركه. بعدين كل فترة وفترة بفركه بايدي. بس هلا ما في داعي هلا تفركي بايديكي. هلا بالمعلقة بس لانه سخن. وبتخليه برات البراد دائما. هذا برا. لو خليتوه يومين برات عادي. البراد. تمام. المهم ما تحطوا بالبراد، لانه اذا حطيناه بالبراد السنة شو رح يصير فيها؟ والله المعمول شغلته سهلة. طول بالك لسه هي اول مرحلة. لسه ما صار. هي اول مرحلة، اي والله. هي اول مرحلة بدها 24 ساعة. والله تعشم الريحة. والله الريحة بتجنن اقسم بالله، عم تقولي لي الي؟ عم اقول لك فتحنا محل حلويات بالفيلا. يا سلام سلم. هي لسه ما انشوى المعمول. لانه انا مو بدي اسويه بالسميد بس، فلازم كثير انه اكون دقيقة بالمعايير مشان ما يفرط معي ولا يتشقق. مشان يتماسك، فلازم يكون كثير المعايير دقيقة. يعني كل كيلو سميد 400 جرام سمن مثل ما قلت لكم. بس اذا السمن بدكم تحطوها نباتي مو حيواني عادي فيكم تحطوا مثلا 450 جرام سمن عادي. يعني هلا 50 جرام زيادة عادي. 50 جرام اذا السمن نباتي. عرفت؟ لانه بيكون السمن النباتي دائما اخف، يعني ما بيعطي انه دسم مثل الحيواني. والله هذا ريحته بتجنن. هلا هيك تمام. هلا لازم افركه بعد شوي. ايه هلا نغطيه؟ غطيه بالنايلون. غطينا يا ميمي. خلص هلا بنغطيه، وقديش نتركه؟ هلا خلص. خلص عادي هلا. هلا نقضيه. هلا بس هلا سخن هلا. بس يبرد شوي، حامسك شوي مثلا هيك وافركهم هيك. فهمت عليك. وافركهم يعني كل ساعتين ثلاثة. مثل الكبة. اعطيني نايلون ما عندنا. مثل الكبة. مثل الكبة صح؟ لا لا مو مثل الكبة. نعجنها مثل الكبة. مو عجن، فرك. كيف لما بدك مثلا نفرك الاصفر. تفرك نعناع. الاصفر او النعناع، ايه. نفس الشيء. نفس المبدأ. مو عجن، فرك. يا سلام عليك. دخيل قلبهم قدومي وليوم عم يلعبوا بسياراتهم الابطال. يا ريت يكون عندي منهم. ماري هلا. هلا. هلا ماري، شو بدك تاكلي؟